السلام عليك يا حجة الله في أرضه. السلام عليك يا عين الله في خلقه. السلام عليك يا نور الله الذي يهتدي به المهتدون ويفرج به عن المؤمنين. السلام عليك أيها المهذب الخائف. السلام عليك أيها الغني الناصر. السلام عليك أيها المهذب الخائف. السلام عليك أيها الغني الناصر. السلام عليك يا سفينة النجاة. السلام عليك يا أين الحياة. يا أين الحياة.